سويسرا بلد معروفة بشغلتين. أولا طبيعتها الحلوة من الجبال والأنهار والمسطحات الخضراء اللي عاشت فيها هايدي، وثانيا إنها غالية. فالسؤال للفقراء الباك باكر زي حالاتنا، هل ممكن تسافر سويسرا بأقل التكاليف؟ إذا مستعجل بدكاش تحضر الفيديو، الجواب لا، ما بزبط. لكن ممكن إنك تعمل كتير شغلات تقلل عليك التكاليف قد ما بتقدر. للأمانة السفر أبو رخيص ممكن يزبط بسويسرا، لكن ما بزبط لأي حدا ما عنده خبرة بالسفر. فسافر زي ما أنا هلأ مسافر بهاي الرحلة. الليلة الواحدة بهذا الفندق اللي نازل فيه بسويسرا في لوتسرن 700 يورو، بينما الليلة في هذا الهوستل اللي أحلى هوستل بنزل فيه بحياتي، متحمس أفرجيكم إياه بهذا الفيديو، 50 فرنك شامل الفيو على كل هاي الجبال، فيه من جوا 360. فالسؤال شو الفرق بين الاثنين، وشو الفرق بين انك تسافر سويسرا باقل التكاليف وبين انك تيجي وتعيش تجربة السفر اللكجري المرفه؟ بداية نبدأ بالفندق. شوفوا عندي هون بلكونة مطلة على بحيرة لوتسرن، الغرفة زي ما شايفين حجمها هائل، وفي عندي حمام. اول شيء الحمام فيه بلكونة، غير هيك عندي شاور 360 خرافي، والاقوى من هيك عندي ساونا برايفت. بينما الغرفة الارخص من هاي بهذا الفندق اللي هي الغرفة الطبيعية تخت وبلكونة بتطلع ب 300 فرنك. هلا خلينا نشوف الهوستل ابو ال 50 فرنك شو ممكن نلاقي فيه. مبدئيا قد ما احكي عن الفيو ما بعطيه حقه، خصوصا من الغرفة عاملين لنا هيك 360 عن جد حلو. بس هلا في ناس نايمين فمش حاخدكم معي على الغرفة، هلا حاخدكم المساء. بس اللي دافعوا على الهوستل بيشمل الفطور، فهلا رح اطلع افطر. حاطين فطور صراحة كتير كويس، في عندهم كروسان، في عندهم خضار، جبنة. هذا لو بدي اطلبه برا على الاغلب حيطلع عليه 15 فرنك. من يومين بس اخذت كروسان وقهوة طلعوا 7، فما بالكم مع الجرانولا والحليب والعصير، واخذت موز وتفاح. يعني اشي عن جد بيوفر عليك اذا بتيجي بمكان فيه فطور مشمول. خلصت هلا الفطور، اخذت معي موزة وتفاحة لانه كل شيء هون غالي، فراح استخدمهم خلال اليوم، وبنرجع نتعشى بالمساء في هذا المكان. والله احكوا لي في التعليقات مين عايش حياة احلى، انا ولا البقرة اللي هون؟ عم بصور بالبقرة بتطلع على الخلفية اللي وراها، بقول كيف قاعدة ومش عم تطلع على المنظر، عم تطلع لتحت، غبية. يلا خلينا نروح. تقريبا الطريقة الوحيدة انك تطلع على الهوستل هي بالتلفريك، لكن اخر تلفريك بيطلع لهون الساعة 5:30 المساء، فبعد 5:30 المساء بنرجع هون بفرجيكم الهوستل اكثر. لكن هلا خليني انزل، بدي اروح على مكان بسموه توب اوف يوروب، هي تقريبا من اعلى الجبال الموجودة هون، بتقدر تروحها بقطار. خلينا ننزل بالتلفريك وبنحكي واحنا نازلين. طب وصلنا التلفريك. بما اني قاعد بالتلفريك وشوي رح نطول هون، خليني احكي لكم عن المواصلات، خصوصا انه هذا التلفريك التيكت تبعته تقريبا اذا بدك تدفعها لحالها 60 فرنك، كثير غالي صح؟ في سويسرا في مليون باس اللي هو بتقدر تشتري تذكرة تكفيك لمناطق محددة. وانا بعد ما دورت كتير لقيت انه احسن واحد للمنطقة اللي انا جاي عليها واحد اسمه يونغ فراو. هذا الباس تقدر تشتريه ب 190 فرنك، بكفيك 3 ايام لكل المنطقة هاي. كل النشاطات اللي حتشوفوها بهذا الفيديو والاماكن اللي رحتها كانت باستخدام هاي التذكرة فقط. شملت مواصلات منطقة انترلاكن وسفن بحيراتها، جريندلفالد، فيرست اللي فيها الهوستل، لاوتر برونن، وخصم 75% لقمة يونغ فراو. وكمان في معلومة مهمة للمواصلات بسويسرا، انه تقريبا اي فندق بتنزل فيه باغلب المدن بعطوك كرت مواصلات مجاني فقط للمنطقة بالمدينة اللي انت فيها. فلو بدك تتنقل بالباصات في المواصلات تبعت المدينة، الفندق اوريدي مغطي لك هاي الشغلة. نزلت مدينة جريندلفالد وهلا اجيت على محطة القطار، بطلع بهذا القطار مجانا اللي حيطلعني ليونغ فراو. مش مجانا يعني، هو مشمول بسعر البطاقة اللي حكينا عنها. شكله في فيو خرافي، كلهم قاعدين على الجهة اليمين. وصلنا على يونغ فراو يوخ اللي هم بيقولوا عليه توب اوف يوروب، اعلى مكان في اوروبا. هي فعليا مش اعلى مكان، لكن فيها اعلى محطة قطار في كل اوروبا. اول ما تطلع من محطة القطار شوفوا شو بلاقيك، مشاهد الجليشر. واو مش طبيعي يا جماعة المنظر، انا مش مصدق.
يا الله. الواضح انه اول ما توصل في طريق محدد لازم تمشي عليه تلف الجبل كلياته. الحلو بسويسرا انه اول ما تدفع كيبل كار او اشي تطلع على جبل، لما توصل فوق تقريبا كل النشاطات بتكون ببلاش. على سبيل المثال كل شيء هلا رح نعمله، والكهوف الجليدية والمماشي اللي رح نطلع فيها قدام الثلج، كل شيء ضمن التيكت تبعت القطار اللي دافعينها عشان نطلع لهون. يا جماعة المكان مبهر فوق الوصف. أول مرة بشوف جبل جليدي بهذا الشكل وبهذا الوضوح وبهاي التفاصيل وبهذا الجو. الحرارة هون تقريبا -2، لكن عشان الشمس موجودة مش حاس فيها كتير، بس ايدي هلا لما طيرت الدرون تجمدت. بس شوفوا وراي، خيال يا اخوان. قدام هذا المنظر الواحد بسكت بيعرف شو يحكي. يعني لازم تخلي الطبيعة هي اللي تحكي عن حالها. طبعا هذا الجبل طلعناه كله بأسانسير، هذا هو. فهلا رح ارجع انزل ونشوف ايش في نشاطات تانية تحت. يعطيك العافية يا اخوي، والله ما هي غالية سويسرا، والله ما هي غالية. والله هي عدلة فعلا غالية، بس شو بدنا نعمل، هيك الحياة. يا جماعة طلع على هذا الجبل كأنك داخل على متحف، بفرجوك كيف حفروا الأنفاق على الجناب، وأنا مش عارف لوين ماخذيني، بس إحنا ماشيين جوا الجبل. يعني عن جد مستاهل التذكرة اللي بتدفعها عليه، عن جد. اوف، لقيت حالي فجأة في كهف جليدي بسموه قصر الجليد، برضه ضمن الدخولية للجبل، يعني ما بدفع اشي. بجنن، شو هاد؟ مش طبيعي، ما تخيلت كل هذا بس بالجبل. واو يا اخوان، شوفوا، واو. الكهف كلياته قطع فنية. هلا بلش اشوف عاملين زلمة بيعزف بيانو بالثلج. كيف هيك؟ دخلت اصغر زقة في الكهف شكله. شو هاد؟ واو، رهيب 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 رهيب. اخيرا لقيت المكان اللي بيطلعني لبرا. كل المكان اللي احنا هلا فيه يونغفراو يوخ تقريبا ارتفاعه 3500، فاحنا فعليا مش على القمه. حاس حالي بهالمكان عن جد عم بتسلق جبل ايفرست. مكان الثلج، المناظر. الفرق الوحيد بس بالنسبه لعدد الناس، لانه جبل ايفرست بيكون عليه سياح اكثر. طبعا يمكن الناس فكروني بمزح، بس عن جد هلا هاي الفتره ايفرست صار مزار سياحي لدرجة انه بطل يستحمل سياح اكثر، فمش عم بمزح يا اخوان. مش هين علي اودع هذا المكان، بس مضطرين. الى اللقاء، خلص شكلي حنزل. حتى عندهم متحف صغير لشوكولاتة لينت، اللي هي شوكولاتة سويسرية مشهورة اكيد تعرفوها. بفرجوك كيف بيعملوا الشوكولاتة، من وين تيجي، كل هاي المعلومات. فل اوبشن هذا الجبل. واحنا راجعين اجى الزلمه اللي بدور على التيكتات، بدل ما يسال على التيكت اعطانا شوكولاته. عن جد تحس حالك جاي زياره هيك تجربه كامله، وبالاخر بيقولوا لك اهلا وسهلا والله باي باي. رجعت هلا لجريندلفالد، ومن هون بدي اطلع على فيرس مكان ما موجود الهوستل. وبعد يوم طويل في يونغفراو يوخ استمتعت كثير يا جماعة. المناظر. خليني افرجيكم غرفتي بالهوستل اللي نازل فيه. هذا هو الكوخ من برا، شوفوا. ندخل من هون، تستقبلنا غرفة خشبية. هلا خليني افرجيكم احلى غرفة هوستل نزلت فيها بحياتي، اسمه بيرغ جيست هاوس. شوفوا هاي الغرفة بتوسع 20 بني آدم، لكن اطلالتها على كامل الجبل بشكل، انا اول ما وصلتها كل حدا بدخلها بتشوف الرياكشن على وجهه انه اوف وين نازلين احنا. الغرفة كتير بسيطة زي ما شايفين، 20 بني آدم،
نايمين جنب بعض هيك، بتحس حالك مع عائلة. امبارح قعدنا طول الليل نحكي، وفيها حمام صغير. الحلو زي ما شفتوا الصبح انه الفطور مشمول، العشاء مش مشمول، لكن في عندهم بهذا الهوستل عشاء مكون من 3 أطباق. أول شيء السلطة، أو امبارح أعطونا شوربة، والوجبة الرئيسية اليوم إجالي دجاج مع رز مع شغلات، وكمان الحلويات ب20 فرنك. صحيح هو يعتبر رقم عالي، لكن مقارنة بالأماكن الثانية اللي ممكن تاكل فيها بسويسرا فعليا هاي وجبة تعتبر رخيصة. خليني أجرب الإشي اللي معطينا إياه حتى أشوف كيف طعم. كأنه إشي من هاواي، بس يعني كويس، خصوصا انه على الجبل ما في لا سوبر ماركت ولا مطعم تاني ولا اشي. انا هلا في المكان اللي فيه الهوستل تبعي، اسمه فيرست. هاد في ناس بيجوا سياحة، لكن انا جاي عشان انام. زي ما شايفين في مكان تقدر تطلع على طرف الجبل تمشي. شوفوا كمية الفعاليات اللي ممكن تنعمل هون حوالين منطقة الهوستل، وطبعا كلياتها متعلقة بالطبيعة والهايكينج، لأنه سويسرا كلياتها بلد معروفة بالطبيعة والهايكينج، فأتوقع هاي النشاطات كافية. راح تلاحظوا إنه أكثر تكاليف الموجودة في سويسرا هي أولا المواصلات، ثاني شغلة اللي هو السكن. أرخص شيء طبعا إنك تخيم، لكن هذا مش حيزبط معنا. ففي عنا طريقتين. الطريقة الأولى هي إنك تنزل بهوستل، لكن بالموسم تأكد إنك تحجز من بكير. وإذا ما لقيت هوستل راح تلاقي على موقع اسمه B&B سويسرلاند. هذا زي Airbnb بس بتلاقي فيه أماكن في سويسرا رخيصة نوعا ما، بتكون شاملة الفطور وسعرها نوعا ما مقبول. يا إخوان مش قادر أصدق إنه هذا المكان اللي راح أنام فيه الليلة. سويسرا حبيبتي والله، ما تخيلت لهالدرجة حيكون حلو. حاب أضلني بس واقف وأحكي هون، لأنه المنظر وراي اللي شايفه بالشاشة مش منطقي. يا إخوان عن جد مش قادر أوصف الشعور من المنظر اللي شايفه. وبس يعني عن جد بدعي كل حدا فيكم عم بيحضر هذا الفيديو هلأ إنه تصير له الفرصة يجي على نفس هذا المكان اللي أنا واقف فيه ويشوف نفس هذا المشهد. استنوا شباب، قبل ما نكمل الفيديو بالله إذا مش عاملين سبسكرايب اعملوا هلأ، لأنه في كتير ناس بيحضروا الفيديوهات ناسيين إنهم مش عاملين سبسكرايب وبيحضروا بدون سبسكرايب. فسبسكرايب هلأ ولايك بالمرة، وعملوا لي فولو على انستغرام وعلى فيسبوك يلا ننزل على الغرفة. صباح الخير، يوم جديد. صحيت الصبح بالهوستل، هي هون وراي هذا المكان. أفطرت وطلعت بدي أعمل هيك هايك صغير من الموجودين حوالين الهوستل في منطقة فيرست. بقولوا في بحيرة جاي على راس الجبل، شكلها كتير حلو. من أول ما تبدأ مشي بتشوف الطبيعة، بتشوف الخيال. مش مصدق المناظر اللي عم بشوفها. يرفع لها القبعة بتبين الصلعة، بس عادي بنرفع. وانا طالع عم بشوف البقرات واحدة واحدة عم بمروا، عايشين فيها الجبال على الفيو. تحس حالك عن جد دخلت عالم هايدي. واخيرا بعد كل هذا المشي وصلنا البحيرة. هيا، لا اكيد بمزح، يلا امشوا. شي الحلو انه مع زاوية التصوير صح عن جد تبين بحيرة. يا اخوان هلا عن جد وصلت البحيرة، منظرها مع الجبال اللي وراها مش طبيعي. بتشوفوا كل القمم الثلجية، وهلا من تحت راح نشوفها منعكسة على البحيرة نفسها. من بعيد ما كانتش مبينة لهالدرجة حلوة، بس هلا هون هذا المنظر، الجبال مع البحيرة، وفي تنتين يا ريت واحدة. شوفوا شو هذا البلد، جنة والله. البحيرة هاي اسمها بخالبزي، موجودة في منطقة فيرست اللي هي نفس المنطقة اللي عند الهوستل تبعي. شوفوا المنظر، الانعكاس مع الجبال، يا الله مكان مش طبيعي. كيف هيك أنا خلص خلونا أطير الدرون. راح أقعد هلا شوي بس آكل التفاحة اللي لطشتها من الهوستل الصبح. خيال. مش عارف هي التفاحة زاكية ولا المنظر معطيها الطعم، والله ما عارف، بس زاكي شو واضح. رجعت هلا على منطقة الكليف اللي جنب الهوستل. شوفوا هذا بيجي هيك على طرف الجبل، بسموه فيرست كليف ووك.
طبعا كلياتها هذا مجانا مع التذكرة اللي دفعتها على التلفريك او الباس. هاي اول مرة بمشي مع انه لي 3 ايام هون. شكله حلو. شوفوا كمية الناس اللي عم بيستنوا عشان يتصوروا على هذا الجسر، مش طبيعية. طبعا انا لاني نازل هون عندي يا الصبح وبالليل فاضي ولا حدا عليه لحالنا، بعدين بيبدوا يجوا السياح خلال اليوم. هاي واحدة من فوائد انك تنزل على الجبل. هلا وصلت على مدينة اسمها لاوتابغونن. هاي المدينة المشهورة بالشلال الكبير اللي جاي ورا الأبنية ورا البيوت، لكن هلا احنا في الموسم اللي ما فيهوش الواضح كثير مي، ما كان في أمطار كثير. مدينة حلوة، بيوتها هيك بتحس البيوت التقليدية السويسرية، فاجيت أقضي هيك فيها شوية وقت، ساعتين زمن، لأنه عندي كرت المواصلات ببلاش، وبعدين ننهي اليوم. سويسرا فعلا من أحلى البلاد وبتستاهل سمعتها. السفر الرخيص فيها ممكن إذا بتيجي بسيارتك وبتجيب معك أكلك وخيمتك وعدة التسلق، لكن لو بدك تسافر وإنت مرتاح اعمل زي ما عملت أنا بهذا الفيديو بالضبط. راح تكلفك مبلغ منطقي وراح تستمتع بتجربة سويسرية فوق الخيال. يا سلام. لا تنسوني من اللايك وكلامكم الحلو بالتعليقات. كثر الله أسفاركم وسلام. ومن هون عشان أوصل زيورخ بدي أعمل هيتش هايكينج. هاي أرخص طريقة تتنقل في سويسرا وكل أوروبا. أتوقع القطار من هون لزيورخ يمكن فوق 100 فرنك أو 70، كأنه 70 كان، فراح أستخدم الهيتش هايكينج.